اسمي بدر، عندي 7 سنين، بدرس البروجرامين على موقع جمال تك، والنهارده هحل معاكم سؤال على الفانكشن. هفتح كورسز وافتح سي بروجرامين، هنجيب درس 14 فانكشن، هحل معاكم سؤال رقم 6. برنامج يطلب من المستخدم يدخل له رقم، ويكون في فانكشن وظيفتها أنها تطبع الأرقام من 1 إلى الرقم اللي المستخدم دخله. هحل الفانكشن قبل المين، هنكتب void void void، هنسميها لوب مسافة لوب. نفتح قوسين، نطلع برا، نفتح قوسين كيرلي عشان هنكتب فيهم الأمر. هنحجز انت المتغيرين i و x. سيميكون انتر برنت اف عشان نطلب من المستخدم يدخل الرقم. نكتب انتر a number. نقطتين فوق بعض، نطلع برا، نعمل سيميكون. هعمل سكان اف، هنكتب جواه برسنتج دي للرقم اللي هيدخله المستخدم، كوما and x وسيميكون. نطلع برا، نعمل سيميكون وانت. هنعمل فور عشان يطبع من 1 لحد الرقم اللي يدخله المستخدم. نعمل فور هاي بتساوي 1 عشان نبدأ من 1. اي أصغر أو تساوي x عشان يقف لي عند الرقم اللي يدخله المستخدم. اي أصغر أو تساوي x سيميكون i بلس. هننزل انتر، نعمل تاب برنت اف قوسين على 256، نكتب جواهم برسنتج دي كوما اي وسيميكون. هنقفل القوس بتاع الفانكشن ونعمل سبيس \n. ننزل في المين، هنكتب لوب قوسين سيميكون. نشغل البرنامج، نكتب له مثلا 9 انتر، طبعا من 1 لحد 9. ده الحل بتاعي. لو حد عنده حل تاني يكتبه تحت في الكومنتات.